طارق عاشور، المعلم حلويات، كرواسون. يعني صارت حياتنا هي العجين والكرواسون يعني، وبنتروق كل يوم كرواسون نحن كمان ما بنزهق. بنسمعها دعاء نحن على طول وقرآن، يمكن عشان هيك الله بيبارك فينا بيعطينا الأمل وزبونات كرم بيجوا. هذا هي الكرواسون ضمن مصلحة الباتسري، لأنه جودة البضاعة النوعية، الطحين له أساس بالمصلحة. الطحين، نوعية الطحين، الزبدة والجبنة، الشوكولا، كله بيلعب دور يعني. وطريقة الشغل في إلها طريقة، في إلها معلمية. يعني بدك تعجن العجينة، بتحط الزبدة بقلبها، بترجع بتمدها على الطاولة وبتضبها على 3-4 مرات. نحن بنقلها عم نعبي لها زبدة دوار عجين، بتشيل العجينة لتاني يوم لتشتغل فيها. العجينة ما بينشغل فيها بنفس النهار إلا بدها شي 4-5 ساعات يعني. تاني يوم بدك ترجع تمدها وتقطعها بشكل مثلثات، بتلفها وتحط الجبنة والشوكولا والزعتر يعني. من الساعة 5 بده يفيق الخباز الكرواسون يعني أقل شيء، ليقدر يطلع الكرواسون على الساعة 7 6:30. مثلا بيجي عندي تلاميذ المدارس الساعة 6:30 لازم يكون عندي الكرواسون بلش يطلع يعني. طب جيت الساعة 8 يعني شو بدي فيهم؟ بعملهم بكلهم أنا لحالي. بالنهاية ما العالم هن اللي كمان بدهم يساعدوني لحتى أنا مستمر إذا جيت مأخر أنا لمين بدي بيع يعني. كل شيء اسمه عجين، الحياة هي الملح فيه. الملح هو أساسي بالعجين، كل شيء عجين بده ملح، بس ما يحط له ملح ان العجين بتحسه ما له حياة مثل ما بقول. هلا هو مش ملح يعني الملح اللي يعطي نكهة انه طعمة الملح، لا، بس انه اجباري العجين بده يكون في ملح، بس ما بتحس انت بطعمة الملح يعني. بس انه بلا الملح بتحس في فرق بالعجين يعني، تحسه حلو مش مالوش طعم يعني. المصلحة بدها يكون واحد كريم فيها يعني، بس كل شيء كمان له حقه يعني. يعني مثلا أو في امور بدك تشتغلها انت، وفي في شغلات يعني الزبون بيفتكر انت كرمت عليه فيها بتزبط، لا، ما هي اوقات اذا شيء زياده بتنزل الشغل. يعني مثلا الشوكولا مثلا بالحجم، في حجم معين يعني، اكثر ما بصير يظهر لبرا بينزعوا الحبه. الجبنه نفس الشيء، في شيء له صوف واقل يعني، معناته انت مش عم تستطعم بالحب يعني. دونس كمان إلها عجينة خاص يعني، بتنعجن بنفس النهار يعني. بدها ترتاح العجينة لا تخمر، بترجع بتقطعها بشكل دوائر وبتقليها قلي. بميزها عن الكرواسون انه مقلية، هيدي اللي بتعطيها نكهة شيء طيب. نحن عنا عيارات يعني بنسجلها كل شيء على العيار يعني، على الميزان نشتغله، لانه في شغل بتفرق يعني. وقت بيجي زبون بيقول لك هيدي كانت هيك امبارح اكلتها كانت اطيب او اليوم اطيب، ما تكون المقادير تقريبا بتحافظ انت على جودة بضاعتك يعني. لانه في بالجرامات يعني، في شغلات بدك تزينها يعني، الملح بدك تزينه بالجرام، الخمير بالجرام، السكر، هذا كله بيلعب دور يعني بالشغل. كل شيء اجمالا مصلحة الاكل بتضلك محصور ضمن المصلحة يعني. العطلة إذا عطلت يعني شي يوم بدك تيجي تاني يوم مش الساعة 5 الساعة 4 لتقدر تلحق يعني، بكون عندك صار نقص بالتحضير.